يا مساء الفل، عاملين ايه؟ رب دايما تكونوا كويسين. وحشتوني جدا من اخر فيديو نزلته، شكرا جدا على تفاعلكم. زي ما انتم شايفين كده اوضه الليفنج خلاص انا فضيتها ومسحتها وكمان غسلت السجاده بتاعتها. عايزه اقول لكم ان السجاد الشيك بجد وحش جدا جدا جدا، هو يعني مش بيبان عليه الوساخه بس بيشيل كميه تراب مهوله. المهم النهارده بقى كنت هحضر برجر، كنت مطلعه لحمه مفرومه وكده وكنت هعمل برجر. انا عايزه اقول لكم اللي انا عليا بجد حته برجر خطير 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 وتحدى اي حد، واكيد اللي متابعني من زمان عارف الحته دي. المهم كنت طالبه من جوزي شويه صوصات وعيش كايزر وكده لوازم، لان انا بحب لما اعمل البرجر اعمله بيرفكت، اعمل كل مقاديره ومكوناته وكله. المهم لقيته داخل عليا اصلا وجايب لي برجر جاهز، قال لي لفت نظري يعني وشد انتباهي، ولقيته عند الراجل يعني اللي هو جاب منه الصوصات وكده، فجبته وحبيت اللي احنا نجربه. قلت له خلاص ماشي. فالمهم شلت بقى اللحمه المفرومه وابتديت بقى اللي انا احضره كده، وما خدش طبعا وقت خالص لان كل حاجه كانت جاهزه. انا يا دوب قطعت شويه خضار كابوتشا وخيار وحطيت هالبينو ومخلل وحمرت شويه بطاطس. عايزه اقول لكم على تركيه بسيطه تعملوها في البطاطس المحمره او اي مقليات عامه. لما تيجوا تطلعوا البطاطس او اي مقليات احنا دايما كنا بنحطها على مناديل المطبخ، فخلاص مش هنحطها على المناديل تاني. انتي هاتي مصفى وحطي فيها البطاطس او اي مقليات انتي هتقليها، وبجد بتطلع مقرمشه وجميله. لكن انتي لما بتحطيها على مناديل المطبخ بتحسيها كده بتطرى معاكي، لكن المصفى بجد بتبقى رهيبه. جربوا وقولولي رايكم. دوت خلصت الاكل معانا الفطار. بجد الاكل كان سهل جدا ومخدش مني وقت، وبجد شبعنا جدا. يعني السندوتشات دي كانت السندوتش تحس اللي هو جامبو. كان فيه كمية خضار، واللحمة عجبتني كانت سميكة ومكشتش، عجبتني جدا بصراحة. لو عايزين اقول لكم على اسم ومكان اكتبوا لي في الكومنت وانا هقول لكم على كل التفاصيل، وقولوا لي انتوا فطرتوا ايه النهارده علشان نغش من بعض. وعايزاكم كمان تقولوا لي انتوا جبتوا لبس العيد ولا لا لسه زي حالتي. انا حاسه ان انا مش هجيب حاجه السنه دي لان بصراحه مفيش حاجه عجباني خالص. تحس ان اللبس اللي اصلا الموجود في المحلات كله قديم بتاع السنه اللي فاتت. المهم بقى كنت جايبه شويه طلبات. انا منزلتش قبل رمضان اجيب الخزين، انا جبت الحاجات اللي انا محتاجاها واللي ناقص اللي انا كنت محتاجاها. لكن انا مش بعمل زي بقيه الناس انزل بقى واجيب السوبر ماركت كله او اجيب الفرد كله او اجيب السوق كله. لا انا بجيب على قد احتياجاتي وعلى حسب ما انا هستعمل، لكن مش بملى عربيه واتنين وتلاته بصراحه يعني، وكل واحد بيبقى أدرى باحتياجاته. المهم بقى جبت شوية حاجات، جبت مكرونة وشوية شرب كده وشوية صوصات وتوابل. جبت كده تتبيلة شيش طاووق وكفتة وبشاميل وبرجر، وقلت ان انا اجربهم. وبجد انا بصراحة اول مرة اجربهم. انا كنت بستعمل التوابل العادية اللي هي بتبقى من عند العطار عادي، بس قلت ان انا اجربه. جبت كمان صويا صوص دوت غامق، في فاتح وفي غامق، انا جبت الغامق. وجبت تمر هندي لان هعمل معاكم وصفات حلوة قوي، هعمل بيه اكلة فراخ حلوة جدا هتستغربوا بس بجد بتطلع طعمها لذيذ. انا ما جبتش طلبات كتير، انا بس عايزة اقول لكم كمان اللي انا طلعت شنط رمضان. ما عملتش برضو كمية، انا عملت 3 شنط بس. مش لازم انك تعملي كمية، طلعي حتى لو شنطة واحدة، مش لازم العدد، على قد ما تقدري اعملي. وانا بحب الشعرية، بحب احط الشعرية والرز وكده في البرطمانات علشان ما احطهاش في الاكياس، والاكياس بقى بتبقى مفتوحة وتقعد تدلدق مني كده في الضرفة. انا بحب احط كل حاجة في البرطمان. انا مخصصة للعلبة دي للخميرة، للبيكنج باودر، للصوصات، هو الماجي او الخلطات دي زي ما انتم شايفين. وحاطه كمان فيها الفانيليا، يعني لان لما بحطهم في الضرفه كده سايبين بلاقي حاجات بتقع مثلا بتضيع، في حاجات بتتحط فوقيها. لكن دوت توابل البطاطس اهي. لكن العلبة دي بحس هي بتنظم لي الدنيا، ببقى عارفة انا عندي ايه وايه اللي مش موجود. المهم انا كنت قاعدة بقى كده وكنت سرحانة بقى لان كان عيد ميلادي بقى خلاص النهاردة وابتدى. بقلب كده في التليفون فلقيت بوجي وطمطم. لو انتوا فاكرينه قولولي في الكومنت، بجد انا كنت بحب قوي بوجي وطمطم جدا جدا. ودوت اللي كان بيحسسني برمضان، هو وبكار وعلم سمسم، وكان فيه برضو كرتون اسمه اللي فات سات. في حاجات كتيرة قوي حلوة بصراحة، ليها ذكريات كتيرة عندي. لو انتوا وصلتوا بقى معايا للنقطة دي اكتبولي كل سنة وانت طيبة بمناسبة عيد ميلادي في الكومنت.
بصوا بقى، انا لقيت خرشوف كده عند الخضر اللي على اول الشارع، فجبت 2 بصراحة. قلت اكلهم لوحدي كده لان مفيش حد بيحبهم عندي، يعني جوزي مش بيحبه، فقلت ان انا اتسلى كده وانا بتفرج على بكار. فدي بقى طبعا التورتاية العالمية بتاعة رمضان. جبت طبق وحطيت فيه تمر ومشمشية، حطيت فيه شمعية، واحتفلت بعيد ميلادي. بقول لكم كلت الخرشوف وانا بتفرج على بكار. انا نسيت بكار انا ما شفتش بكار خالص السنة دي. كنت باكله وانا بتفرج على اسمه ايه ده، وجي وطمطم وعم شكشك. المهم بقى، انا عايزه اقول لكم على حاجه. انا ريحه الفول يا جماعه اللي ماما بتدمسه في البيت، ايا كان بتدمسه في اي شهر من الشهور بتاعه السنه، لما بشمه في البيت كده بتفكرني بريحه برمضان. يعني لما بتعمل كده فول وتدمس فول في البيت بقول لها ايه ده، الله انا شامه ريحه رمضان. مين زيي؟ يعني مين لما بيشم عنده ريحة مميزة كده بيحس بأجواء رمضان وبروايح رمضان؟ أنا بصراحة الفول لما ماما بتدمسه بيفكرني برمضان. فقولولي في الكومنت ايه الروايح المعينة اللي بتفكركم برمضان. احتفلت بقى بعيد ميلادي وقمت بقى ان انا احضر السحور، علشان كان خلاص الساعة كانت 3:30، فقلت يا دوبك ان انا اقوم. برضو من ضمن الحاجات اللي احمد جايبها من عند الراجل بجد عنده كمية حاجات وحاجات حلوة قوي. جبت طعمية كده جاهزة. هي طعمية نص مقلية يعني زي الستريبس والحاجات دي، بس بصراحة طلعت طعمها حلو، يعني عجبتني وتحس ان هي فيها خضرة، مش بتبقى بيضة كده من جوا زي بتاعة المطاعم. قليت بقى طعمية، وكنت اول مرة اكل طعمية في السحور، بس بصراحة ما تعبتنيش، يعني كانت خفيفة. وكمان احنا مش بناكلها كل يوم، دي مرة كل فين وفين. وعملت بقى جبنة بالطماطم. عايزة اقول لكم بجد اللي انا بعمل شوية جبنة بالطماطم خطيرة. بقطع الطماطم قطع صغيرة، وبحط عليها شوية زيت زيتون وحبة البركة وزعتر، وتحطي بقى الجبنة وتقلبيهم كلهم كده مع بعض لحد ما كلهم كده يتجانسوا مع بعض، وبجد بتبقى طعمها خطير. هتظهر لي كده بنوتة عسل وتقولي هي جبنة بالطماطم فيها اختراعات؟ انا عايزة اقولك الجبنة بالطماطم عندي بقى فيها اختراعات. يا ماما النفس انت لو حطيتي شوية ملح كده في طبق هتحس ان هما طعمهم حلو من ايدي يا حبيبتي. انا بهزر عشان محدش يزعل مني، بس حاولي انك تعملي يعني. يا ستي سيبيني انا فرحانة بالطبق الجبنة بالطماطم بتاعتي. الله. المهم بقى هقلب كل ده مع بعض، وبجد احلى طبق جبنة بالطماطم هتاكليه، ولا تحطي بقى خيار ولا فلفل ولا اي حاجة. لو عندك زعتر سوري بيبقى خطير، لو ما عندكيش ممكن تحطي الزعتر العادي اللي هو بيبقى من عند العطار ده. وبس كده، ده السحور بتاعنا. عملت طبعا الفول بتاعنا المتين وطبق الخضار كابوتشا وخيار، ده لازم يبقى على السحور بصراحة. بس كده، ده السحور بتاعنا النهاردة، وده الفيديو. يا رب يعجبكم، وباي باي.